بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. النهارده في الأيام الحد بلتقي بورثة الحد 28 مايو، بلتقي بورثة الواقفة المرحومة فاطمة أوضة، أو الواقفة الشهيرة فاطمة أوضة. القضية دي اترفعت والمحكمة حكمت برفض الدعوة. المحكمة حكمت برفض الدعوة وقال لخلوها من المستندات، لخلو الدعوة من المستندات، والمحكمة تطمئن لما جاء فيها من أوراق. أنا عايز أفهم بس ما رأي المحكمة اللي أصدرت الحكم في 37 مستند متقدم بالظبط، 36 مستند. دي الحافظة من أول رقم 1 لحد الحافظة رقم 6 فيها 36 مستند يثبت صحة الوقف وصحة انتساب الطالبين للوقف. نقول ايه في محكمة بترفض 36 مستند. كل دي مستندات، كل دي هم على بعضهم كده متقدمين للمحكمة، نفس دول جميع المستندات وإعلامات الوراثة الشرعية والحجة الأصلية، كل ده متقدم. وادي العريضة فيها كام اسم؟ فيها 137 اسم، من اول امان عثمان احمد عثمان لحد ولاء غزالي محمد غزالي. ده عريضة الدعوة. مكونة من كام صفحة العريضة دي؟ مكونة من 11 صفحة. المحكمة رفضت. نستسلم؟ لا، هنرفعها امام محكمة اخرى. وكل الاحكام اللي انا خدتها دي اترفضت قبل كده معظمها. قعدت رافعها مرة ثانية وكسبتها امام دايرة مختلفة، امام قضاء مختلف. وان شاء الله هذه القضية سترفع مجددا، وحاليا بنعد ونراجع البطايق بتاعت الناس، لو في بطاقة ناقصة هنطلبها منهم عشان ترفع الاسبوع القادم ان شاء الله، ويتحدد لها جلسة. وفي اول جلسة التعليمات صدرت القضية ما تقعدش زي الاول، هتاخد لها شهرين 3 ويتحكم فيها ان شاء الله. فاطمئنوا باذن الله. ومعانا الاستاذ خالد عثمان، الاستاذ محمود، والحاج علي. اظهر نفسك عشان علي كبرودة. فان شاء الله اطمئنوا، وكلها يعني اسبوع او 10 ايام اكون رفعت الدعوه من جديد وحددت جلسه. انا صريح مع الناس، لازم اقول كل حاجه بصراحه. اللي حصل حصل. نستسلم ولا نقاتل مره ثانيه؟ نقاتل. انا ما رضيتش استأنفها لان القاضي مبهدل القضيه من الاول يعني. لا، انا قلت ارفع القضيه مره ثاني امام دايره ثاني ان شاء الله. وباذن الله اطمئنوا، وانا اوعدكم بالنصر باذن الله. ان شاء الله، ربنا يبارك فيك. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.